اهلا وسهلا، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ هانيين؟ اخباركم؟ كنتمنى تكونوا كلكم بخير وعلى خير وما خاصكم حتى خير. مرحبا بكم معايا في فيديو جديد مع حنان. ديروا اللايكات، ال partage، الاشتراك في القناه، تعليقات زوينة والف مرحبا بكم. مبروك عواشركم، رمضان على الابواب. المهم انا جبتكم تفججوا شي شويه. المهم فاش كضرب فيا الشعا كيبان وجهي نقي، وفاش كيضرب الظل تيرجع. المهم الحبوب و les taches. المهم كنتمنى تكونوا كلكم بخير على خير. كي دايرين مع الوقت؟ كاينه شي عطله، حنا دابا في العطله، اليوم السبت في العشيه. المهم جيت عند مالين الدار، عند الوالدين في بني ملال. على فكرة الناس اللي باغيين يتعرفوا عليا بزاف، زعما شكون انا ومنين انا ومنين انت، المهم انا راني تزاديت في دمنات ولكن كبرت في بني ملال، حياتي كلها في مدينة بني ملال. وانا كاينه بالضبط دابا في المدار ديال عين السردون، وبالضبط في واحد البلاصة كيقولوا ليها القصر. انا غندور لكم الكاميرا تشوفوها. المهم جيت نشرب واحد البريريد ديالاتي عند شي ناس كاينين هنا في داك المدار، ونجلس واحد شوية نقاد المجاج ونفكر في الخطط المستقبلية. نشوف انا راه عزيز عليا نجلس بوحدي بزاف، يعني نمشي نشد كرسي اتاي ونجلس تنتشاور مع راسي، ما كنتشاور مع حد. استشاره راه ديما كنستشر مع راسي وكن تنتحمل المسؤولية ديال القرار ديالي وديال التصرفات ديالي. يعني داك القرار اللي خديته اللي تشاورت فيه مع دماغي كنتحمل المسؤولية، ما عمري كنلوح اللوم على شي حد ولا نلعب دور الضحية. وهذه نصيحة للناس كاملين. صافي، داك قوة الشكا والبكا ودار ليا فلان وفعل ليا فلان كذا، صافي كل واحد يتحمل مسؤوليته. وهادشي اللي كاين، بارك عليكم الفلسفة. المهم غنمشي نشرب واحد الكاس ديال اتاي وغنهضر معكم مزيان مزيان، وغادي نوريكم المناظر ما شاء الله كي دايرة. يا سلام، شوف راه القصر مورايا، شفتوه؟ يلا المهم غير باش ما ننساش بغيت نقول للنساء المغربيات، العيالات المغربيات، كل عام وانتن بخير، كل عام وانتن مكافحات صبورات رائدات رائعات beau gosses ات، كاع المعاني الزوينة في الدنيا. كنتمنى كل عام تكونوا اروع واروع. الصراحة والله الا انا كمغربيه، كامراة مغربية، فخورة جدا لما وصلت ليه المراة المغربيه، رغم باقي اكراهات، باقا المراة المغربية في الجبال كتعاني، باقا يعني المراة بعض المرات كتلقاها في وضعية مثلا ديال مطلقه وارمله، باقا كتعاني. ولكن كلشي كيتحل مع الوقت، كلشي كيتقاد مع الوقت، الحمد لله على كل حال. كنبغي نحيي كاع المغربيات اللي شرفوا المغرب في العالم كله، بجميع الطبقات ديالو، بجميع المهن ديالهم، يعني كلهم رائعات، كلهم بغيتوهم في الطبخ، بغيتوهم في عاملات النظافة، أستاذات، مهندسات، طبيبات، يعني بجميع فين ما كان التموقع ديالها في المجتمع. كنحييكم تحية كبيرة لكم. وانا دابا جالسة بغيت نشرب واحد الكاس ديال اتاي، كنشوف في العيالات تبارك الله ما شاء الله، وحده كتصايب المسمن، وحده كتعمر في اتاي، الاب تيتخلص، البنت كتسربي الناس في هذه الطبيعة هذه. شوفوا ما شاء الله، كاين الناس اللي باغيين يجيبوا لقمة العيش بالحلال، راه كاين، غير خاص شوية القناعة. وراه شوف، راه اللي ما دارش من شوية ما يديرش من بزاف، خص تكون القناعة. نقدروا نقولوا اليوم مثلا ما نصورش شي، نقولوا. المدخول غيكون قليل، ولكن مع الوقت راه تيبقى غادي. ما كايناش شي حاجة اللي كنبداوها وكنبداو نصوروا منها يعني مداخل خياليه. تنبداو شوية بشوية وتنبداو غاديين. هادشي اللي بغيت نقول لكم. هاد السيدة اللي قدامكم اللي كتهضر معكم دابا، اول خدمة خدمتها انايا، الا ما خفناش، لا ما خفتش نكذب، اول خدمة خدمتها عند واحد السيد، واحد مول المحل ديال الحوايج، تيعطيني 100 درهم للسيمانه. تخيلوا معايا 100 درهم في السيمانة شنو غادي دير؟ يعني شوية الصبر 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 شويه. وليت كنخدم 300 درهم للسيمانه. شوية شوية بديت كندير des petits projets ديالي هكايا وكنزيدهم على داك المدخول اللي كيدخلني من ديك 300 درهم. المهم وكنجمع حتى ولا عندي واحد ال capital، واحد شوية ديال راس المال، يعني 10000 درهم. بديت كنجيب سليعه وكنخدم. المهم وقريت راسي براسي. المهم شتي القصة طويلة طويلة بزاف، الا بغيتي شي مرة راه فايته معاوداها، ولكن ما عرفتش في هذه القناة ولا ديك القناة القديمة اللي مشات. المهم حتى ندير ديك البنت اللي خدامه انا نديرو نعاود لكم قصة للعبره. المهم اللي بغيت نقول لكم انه قطرة بقطره كيحمل الواد، درهم بدرهم تتولي 1000، وكتولي 1000 درهم، وتتولي المليون، وكتولي. خاص شوية ديال الصبر، خاص شوية الصبر. وفي هذا عيد المرأة بصراحة ضروري كان خاصني نقول واحد الكلمة في حقي وفي حق جميع هاد النساء اللي ولينا كنشوفوهم دابا يتكبدوا العناء ديال تربيه الاولاد، ديال التصرف عليهم، ديال بزاف الحوايج، وكل وظروفها. كاين اللي رغمتها الظروف انها، كاين اللي طلقات مثلا، كاين اللي ارملة مثلا، وكاينه اللي تلاقات مع شي واحد اللي اش غنقول لك ذوقها المرار وخرجت تخدم على وليداتها. المهم كيف ما كان الحال، بغينا نديروا واحد التحيه، واحد chapeau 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 للمراة المغربية صراحه. هادشي اللي كاين. وانا بين احضان الطبيعة في مدينة بني ملال، مدينة الجبال والطبيعه، واش غنقول لكم، البراد ديالها تاهي، وهذاك البراد تعقلوا هاد البرارد هادو قدامين تيكونوا في السوق، ولكن تيديروا شي اتاي ما نقولش لكم. انا راه طلبت اتاي بالزعتر. هادشي اللي كاين وصافي. المهم بالنسبة للناس اللي تيسولوني على حساب الزيت، زيت العود راني باقا كنديرها. راه اللي باقي باغي الزيت راه تنصيفط الطلبيات للناس فين ما كانوا في المغرب. بالنسبة للعسل الحر حتى هو راه كاين بالانواع ديالو. وهذا الشيء اللي غنقول لكم، ومرحبا بكم. ما تنساونيش انا باللايكات وبال partage، والف مرحبا بكم. ونشرب البريريد الكاس ديال اتاي ديالي. يلا خليت لكم الراحة وديروا اللايكات وما تنساوناش الدعم، partage القناه.